لو انا مريض سكر او مريض ضغط او مريض قلب، ايه وضع الادويه بتاعتي؟ حضرتك بتمشي على ادويتك عادي خالص خالص، حتى يوم العمليه نفسه بتاخد دواء السكر بتاعك وبتاخد دواء القلب بتاعك، ما عدا لو انت بتاخد انسولين افضل الجرعه بتاعت الصبح عشان هتكون صايم مثلا مش هتاخدها. لكن دواء الضغط لازم يتاخد يوم العمليه وتاني يوم وما يتقطعش خالص خالص خالص. اول فتره اللي هي اول مثلا اسبوع او اول 10 ايام غالبا ممكن لو بناخد انسولين بالذات هنضطر ان احنا نعمل زي تحليل اللي هو في البيت بالجهاز اللي في البيت، نعمله مثلا مرتين 3 4 في اليوم، بحيث ان احنا دايما نبقى عارفين لو السكر زاد نبدأ ندي انسولين، لكن لو السكر كويس ما ناخدش، لان طبعا اول فترة بيكون فيها اختلافات كبيرة وتأثير هرموني للعملية سواء تكميم او تحويل، فبتبدأ موضوع الانسولين يتحسن، حساسية الانسولين والسكر، فالجرعات ممكن تقل وممكن تختفي في خلال اسبوعين لشهر باذن الله.